قبل ما ابدا الفيلم حابب اقول لك ان الفيلم ده اثر فيا بشكل كبير جدا وانا بتفرج عليه. حرفيا الفيلم ده فيه كميه مشاهد مؤثره كبيره جدا، ده غير مشاهد الاكشن والاثاره والتشويق اللي موجوده في الفيلم ده. ولكن قبل ما نبدا عزيزي المشاهد ما تنساناش باللايك وتشترك في القناه وتشارك الفيديو مع اصدقائك. ومن غير مقدمات كتير يلا بينا نبدا فيلم النهارده. وبيبدا فيلمنا بشخص اسمه الدشاش، وبيكون قاعد في مسجد وقاعد عمال يفتكر اللي حصل معاه في الماضي. مره واحده الامام بتاع المسجد بينده عليه، والدشاش بياخد بعضه بيروح له. امام المسجد بيديله الاكل ده وبيقول له كل يا ابني عشان انت ما اكلتش من الصبح. والدشاش بيقول له شكرا يا شيخ، ولكن الشيخ بيقول له ما تشكرنيش يا ابني، اتعود دايما انك لما تيجي تشكر لازم تشكر ربنا، واياك تشكر اي مخلوق تاني غير ربنا. وخليك عارف انك لما تبقى مع ربنا انت دايما هتبقى كسبان. ماشي يا دشاش يا حبيبي، روح كل انت بقى يا حبيبي. فعلا يا صديقي الدشاش بياخد الاكل وبيقف بيه بره، بياخد السندوتش علشان ياكله، لكنه بيفتكر اللي حصل معاه ايام زمان لما كان واقف مع جده الدشاش الكبير واخد منه الاكل وقال له مفيش اكل دلوقتي يا دشاش. مسك الدراع بتاعه وقعد يربط له في الرباط ده، في النهايه خلاه يكسر الازاز بتاع العربيه. ساعتها جده قال له عاش عليك يا دشاش، ودلوقتي انت بقيت دشاش بحق وحقيقي. بعد كده بنرجع للدشاش مره تانية، بيكون قاعد في المكتب بتاعه، ولكن قوت المساعده بتاعته بتديله الورق ده، بتقول له ده الورق الخاص بالشغل خلال الفتره اللي فاتت. لكن الدشاش بيقول لها عفارم عليك او كده بقى، انا بحبك وانت مصحصحه ومفوقه كده. طب يا اختي تبقى على طول كده يعني، بذمتك مش الشغل هنا احسن من الشغل في المكتب الجربان اللي انت كنت شغاله فيه ده؟ لكن قوت بتقول له ده راجل جربان وكحيان، انا كنت بفضل سهرانه طول الليل وبشتغل في الشغل بتاع الورق بتاعه، وفي الاخر ياخد الورق بتاعي اللي انا عملته ويعرف الناس ان هو اللي عمل ده كله. ولكن الدشاش بيقول لها سيبك منه، وبيطلع لها رزمه الفلوس دي واللي بتكون عباره عن ورق اخضر كده احنا ملناش دعوه بيه، وبيعرفها الدشاش ان الفلوس دي بتاعت اخر عمليتين قوت ظبطتها له. وبعد كده قوت بتاخد بعضها وبتمشي من المكتب. وبعد كده بنشوف الجي كلاس دي وهي داخله المكان ده، وصاحبها الرايق بيكون مركب يافطه مكتوب عليها اسد، والله لو حطيت عليها اسد لا تتحسد برضه. وبعد كده بنشوف الرجاله دول وهم قاعدين بيحكوا مع بعض، وبنعرف ان هم كانوا اصحاب الدشاش من وهم صغيرين. ولكن البنت دي بتقعد تتكلم وتقول هو مين الدشاش ده اصلا، انا مش عارفه الدشاش ده اصلا بيتكبر على ايه. طب ما انا اجيب سويرس معاه فلوس كتير جدا وبيتواضع مع الناس. بتكون ماسكه سيره الراجل مقطعه في فروته على الاخر. ولكن الكلام على الحبيب احن من الزبيب. بيحضر في المكان وبيفضل يسمع في المهلطه دي وهي بتهلط، والرجاله من الصدمه بيكونوا مش عارفين يتكلموا. والمعلمه قاعده بتقول ده الدشاش وهو صغير كان بيجري باللباس في الغيط. الدشاش بيجيبها من شعرها، والدشاش بيقول لها بقى انا بجري باللباس يا بنت الهرمه في الغيط، وحياه امي العيانه ما انا سايبك النهارده. والدشاش بيسال الرجاله وبيقول لهم هي مين البنت بنت الهرمه دي؟ يقول له دي صفاء يا باشا، صفاء بنت اختي، صفاء اللي كانت بتلعب معانا في البيت القديم. الدشاش بيقول له صفاء ام بربور؟ البت دي بنت هرمه على طول بربوره بينزل وهي بتلعب معاه، عمري ما شفت لها يوم بتلعب معانا من غير بربور. بعدين البت بنت الهرمه دي اللي جابها هنا. المعلم ده بيقول له يا باشا دي نزلت مصر عشان تكمل تعليمها في الجامعه المفتوحه. والدشاش بيقول له جامعه مفتوحه؟ اتنقل يا اخويا روح اتنيل. صفاء بتقول له على فكره يا اخويا انا خريجه تجاره. بيقول لها خريجه تجاره؟ طب روح يا اختي روحي نامي. ايه لا المجنونه دي؟ وبعد كده بياخد بعض الدشاش وبيرجع على البيت وبيلاقي اخته قاعده. انا بتقول له بصي يا ابي انا عامله لك مفاجاه، وبتدي له محفظه عليها صورتها وصورته. الدشاش بيقول لها الله جميله قوي يا منى، سيبي لي بقى المحفظه دي وانا هملاها لك فلوس. وانا بتقول له ماشي بس انا عايزاك في موضوع مهم، في واحد معايا في الجامعه عايز يقابلك، والشخص ده معيد عندي في الجامعه. بيقول لها برضو انا مش فاهم عايز يقابلني في ايه يعني؟ تقول له ما تكسفنيش بقى، ما انت عارف يعني هو جاي قبلك ليه. وبتطلع تليفونها وبتوريه صورته، وبعد كده بتدي له كوبايه عصير، وعايزك تفتكر يا صديقي الحته بتاعت العصير دي كويس جدا. ياخد بعضه الدشاش وبيطلع لمراته، واللي بتقول له هو احنا مش اتفقنا على الطلاق وانت قلت لي انك موافق على الطلاق؟ الدشاش بيقول لها فعلا انا قلت لك كده، لكني قلت كده علشان احافظ على عش الزوجيه. بتقول له ما كفايه بقى، بلا عش زوجيه بلا عش ملوخيه، انت لازم تطلقني فورا. والدشاش بيقول لها انت بتكلمي حد صح؟ ولكن مراته بتقول له انا برضو اللي بكلم حد، مش كفايه حارمني من ان انا ابقى ام وبسببك مش عارفه اخلف ولا بقى عندي عيال زي كل البشر. ولكن الدشاش بيقول لها انت اكتر واحده عارفه انا مش عايزه اخلف ليه، لان انا نفسي في ولد، وانت كده كده نفسك تخلفي علشان تورثيني بعد كده، ولكن وحياه ام العيانه اللي في دماغك دوت مش هتعمليه. وبعد كده بياخد بعضه وبيمشي وبيروح على البار بتاعه علشان يقابل واحد اسمه فهد. فعلا يا صديقي الاتنين بيقعدوا بيتكلموا مع بعض، وفهد بيطلب من الدشاش يفتحوا صفحه جديده وينسوا كل الخلافات اللي حصلت ما بينهم. بيعرفوا فهد انه مش عارف يشتغل بسبب الخلافات اللي بينهم هما الاتنين، وبيقول له مهما حصل برضه احنا الاتنين كنا اكتر من الاخوات. ولكن الدشاش بيرفض العرض بتاع فهد، وبيعرفه انه اداله بضاعه مضروبه ومستحيل يشتغل معاه مره تانية، وبيقول له شغلي معاك تاني انا مش شغال عشان انا يا حبيبي ما بشتغلش مع حريم. ولكن فهد بيتعصب بيقول له انت خدت مني البضاعه والفلوس، ولكن الدشاش بيقول له انا خدت الفلوس انما البضاعه قريبا ان شاء الله. بعد كده بينده للويتر وبيقول له بعد اذنك يا فهد حاسب بقى على المشروبات اللي انت شربتها. وساعتها الويتر بيقول له ثمن المشروبات 100,000 جنيه. انا معرفش ايه الرقم ده بصراحه، ده لو شارب عصير دهب هيبقى ارخص من كده. وفعلا يا صديقي فادي بيديله البطاقه بتاعته، بيقول له اسحب منها 110، 100 حق المشاريب و10000 تاخدها انت واصحابك. وبياخد بعضه بيتوكل على الله وبيمشي.
بعد كده بيجي العريس معتز علشان يقعد مع الدشاش، وبيدخل البيت العريس هو واهله، لكن معتز بياخد له واحده سبلانس كده على الارض. بعد كده بياخد بعضه بيروح يسلم على التمثال وبيقول له ايه يا عم اخبارك ايه، يا رب تكون بخير. وفي النهايه بيكتشف ان هو اصلا مش انسان، فبياخد بعضه بيروح يقعد وبيتكلم مع الدشاش، وبيبدا يقول له انا والحديد التانى، وانا عندي شقه وشغال في قسم البطاطس ومعايا فلوس ومش عارف ايه. ولكن مره واحده وهو بيتكلم بيمسك ايد مرات الدشاش على اساس انها منى اخته. الدشاش بيزعق وبيقول له لو مش شايف يا عم تروح تعمل لك عمليه. والدشاش بيقول له اولا انت كذاب وكحيان مولع ومش حيلتك فلوس اصلا، والشقه ان انت عمال تتكلم عنها دي انت كنت متجوز واحده اكبر منك بكتير وهي اللي جابت لك الشقه دي، والوظيفه كمان اللي انت بتروح عليها دي انت سرقها اصلا من صاحبك. وبيطرده هو وعيلته بره البيت، وطبعا يا صديقي بيرفض العريس. ومره واحده الدشاش بيجي له دوخه كبيره جدا فبيدوخ وبيقع على الارض، وبعد كده بينقلوه على المستشفى في عربيه الاسعاف دي، وبيدخل في غيبوبه مدتها 4 ايام. طبعا يا صديقي كل حبايبه وقرايبه واقفين جنبه وبيكونوا كلهم واقفين قلقانين وزعلانين. ولكن مره واحده فهد بيحضر في المكان وبيقف جنب مرات الدشاش وبيقول لها الف سلامه على الدشاش، عموما لو احتجت اي حاجه بقى كلميني. وبعد كده بياخد بعضه وبيمشي من المكان. ولما الدشاش بيفوق من الغيبوبه اللي كان فيها بياخد بعضه بيروح يقعد مع الدكتور عوني، وبيقول للدكتور عوني انا هخرج من المستشفى ده امتى. ولكن عوني بيقول له الحقيقه مش هقدر اكتب لك دلوقتي على اي خروج من المستشفى، لان الحاله اللي انت فيها خطيره جدا ومش مسموح لك تخرج من المستشفى اصلا. للاسف يا مستر دشاش عندك ورم في المخ، الورم ده منتشر بشكل كبير جدا في دماغك، وحتى التدخل الجراحي بقى متاخر قوي، ولو عملنا اي عمليه مش هتفيد باي حاجه، وده معناه ان انت ايامك قليله في الدنيا. ولكن الدشاش بيقول له انا سليم مفيش فيا اي حاجه. وبعدين يا راجل يا خرفان انت بتخرف بتقول ايه؟ انا سليم ومفيش فيا اي حاجه، انا اخرج من المستشفى حالا. ولكن دكتور عوني بيقول له مش قبل ما تخرج برضه تعرف انت هتعيش كام يوم؟ بيقول له الدشاش مش عايز اعرف يا عم انت وش بومه، انا مش عايز اعرف يا عم بقالي كام يوم يا عم، ربنا هو اللي اعلم. ولكن الدكتور عوني بيطلع الورقه دي وبيبدا يكتب له المده الزمنيه اللي هيعيشها، وبعد كده بيطبق الورقه وبيديها له وبيقول له انت لو حبيت تعرف يبقى افتح الورقه دي واقراها. بيخرج الدشاش من الاوضه وبيكون زعلان ومش مصدق نفسه، وده لان ايامه في الدنيا قليله جدا وكل اللي حواليه بيفضلوا يندهوا عليه. ولكن الدشاش ما بيردش عليهم ولا كانه موجود، وبياخد بعضه وبيروح يقعد في الجامع وبيفضل يصلي ويتعبد طول الفتره اللي فاتت، وبيكون واخد قرار انه هيكمل حياته كلها في الجامع لغايه لما ربنا يفتكره ويموت. وبعد كده بنشوف الدشاش قاعد على باب الجامع وبيجي له الشخص ده وبيقول له ان في واحده مستنيه بره وعماله تسال عليه، فبياخد بعضه الدشاش وبيروح علشان يشوف مين الوليه دي، ولكنه بيتفاجئ انها تبقى قوه المساعده بتاعته. وبيقول لها ها يا قوه مالك في ايه؟ عرفتي مكاني منين وايه اللي جابك هنا اصلا؟ بتقول له قوه انها عارفه مكانه من ساعه ما مشي من المستشفى، وبتقول له انها ما كانتش متوقعه انه يقعد في الجامع الفتره الطويله دي كلها. وبعد كده بتعرفه ان اخته منى قاعده في البيت ومنهاره وعماله تقول انا نفسي اشوف اخويا حبيب قلبي، انا مش عارفه اعيش من غير اخويا، هاتول اخويا. وكمان مراتك يا دشاش قاعده منهاره من العياط ونفسها تشوفك، بعد اذنك يا دشاش ارجع البيت مره تانية. ولكن الدشاش بيقول لها والله انا نفسي ارجع البيت، بس انا هفضل قاعد هنا في الجامع لغايه اما اموت علشان اموت وربنا راضي عني. المهم خدي بعدك انت يا قوت وامشي وسلمي لي على كل اللي قاعدين في البيت. وبعد كده بياخد بعضه وبيرجع على الجامع مره تانية وبيفضل قاعد مع نفسه وعمال يفكر. ومره واحده بيطلع الورقه الحمراء دي من جيبه وبيعرف ان المده اللي ممكن يعيشها هي من 3 شهور ل 4 شهور. ومن ساعتها الدشاش بيفضل زعلان وعمال يعيط، وبياخد بعضه وبيرجع على الكباريه مره تانية وبيجمع كل العمال والمساعدين بتوعه وبيقول لهم بصوا يا جماعه انتوا لازم تتوبوا الى الله وترجعوا الى الله وتندموا على ما فعلتم. من هنا ورايح الكباريه ده ما عادش هيبقى كباريه. وانت يا ولعه انا كتبت لك الكباريه ده باسمك، عايزك تستخدميه في الخير وبس. وانت يا وجدي انت وشعبان انا جبت لكم مبلغ مادي محترم تبداوا بيه حياتكم من اول وجديد وتفتحوا بيه مشروع ياكلكم عيش وملح. صحيح قبل ما انسى توقعوا احنا ممكن نعمل ايه علشان نطهر المكان ده من الذنوب؟ وجدي بيقول له انا عندي فكره حلوه قوي يا ريس، احنا لازم نمشي كل النسوان اللي في المكان ونخلي المكان ده لالعاب القمار وبس. قول لي بقى ايه رايك؟ فكره جباره صح؟ ولكن الدشاش ما بيردش عليه وبياخد بعضه وبيمشي من المكان وبيروح لاخته منى وبيقف يتكلم معاها وبيقول لها وحشتيني يا منى يا اختي، انا كتبت لك ورقه تنازل عن الشركه بتاعتي لان الشركه دي من حقك وعلشان تعرفي ان اخوك بيحبك. ولكن منى بتقول له لا يا ابي انا مش عايزه منك اي حاجه، مش عايزه منك لا شركه ولا فلوس ولا اي حاجه في الدنيا، كل اللي انا عايزاه وطالباه ان انت تبقى جنبي يا اخويا وترجع تقعد معايا من تاني، انا من غيرك حاسه اني يتيمه. ولكن الدشاش بيقول لها مش هينفع يا اختي، مش هينفع ارجع اعيش معاكوا تاني، انا كل اللي طالبه منك انك ما تزعليش مني وتسامحيني على اي حاجه وحشه عملتها معاكي، وخليكي دايما عارفه ان اخوك بيحبك والاتنين بياخدوا بعض والحضن، وتقدر تقول يا صديقي ده حضن الوداع. وبعد كده بياخد بعضه وبيروح لمراته وبيقول لها انا كتبت لك الفيلا دي باسمك وكمان
حولتلك فلوس على حسابك، والفلوس دي هتعيشك طول حياتك ملكه. ولكن مراته بتقول له انا مش عايزه منك فلوس ولا املاك ولا اي حاجه، انا عايزاك تفضل جنبي على طول. ولكن الدشاش بيقول لها مش هينفع اعيش معاكوا تاني، المكان الحقيقي اللي استحق اعيش فيه هو بيت ربنا، ده المكان الاصلي اللي لازم اعيش فيه، وهفضل قاعد هناك لغايه اما ربنا يفتكرني علشان اموت في بيت ربنا ويكون ربنا راضي عني ساعتها. وبعد كده الدشاش بيقول لمراته انت طالق، وبياخد بعضه وبيمشي من المكان. وبعد كده بنشوف الدشاش بيشرب كوبايه كركديه على الريق، وبيروح له امام المسجد وبيتكلم معاه وبيقول له انت ازاي بتشرب كركديه على الريق؟ بعدين انت مال وشك مقلوب كده ليه؟ انت فيك حاجه غلط، قول لي يا ابني لو في حاجه مضايقاك قول لي عليها. والدشاش بيقول له بص يا عم الشيخ، انا عملت كل حاجه تقربني لربنا، تفتكر لما انا اموت ربنا هيتقبل مني؟ ولكن الشيخ بيقول له طبعا يا ابني، ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ الله سبحانه وتعالى يغفر لمن يشاء. ولكن الدشاش بيستأذن عم الحاج وبياخد بعضه وبيمشي، ومره واحده بيقع من طوله على الارض، والرجاله بينقلوه على المستشفى. ولما بيروح المستشفى بيقعد مع الدكتور وبيتكلم معاه، والدكتور بيقول له ورا مين اللي عندك يا دشاش؟ الاشاعات اللي انت عاملها زي الفل، دماغك سليمه 100% ما فيهاش اي حاجه، كل الموضوع بس اللي انت جالك شويه هبوط بسبب الكركديه اللي انت شربته على الريق، انما غير كده يا حبيبي مفيش اي حاجه تانية، والحمد لله انت ما عندكش ورم في المخ ولا عندك اي حاجه الحمد لله. بيفرح جدا الدشاش وبياخد بعضه وبيرجع على الفيلا بتاعته، ولكنه بيتفاجئ بمراته وفهد صاحبه نازلين من على السلم، والدشاش بيقول لمراته مين ده وبيعمل ايه هنا؟ ولكن فهد بيقول له بقول لك يا نجم النجوم، هو انت متعود تخش بيوت الناس من غير ما تخبط ولا ايه؟ احب اعرفك بنفسي، فهد جوز الفنانه. ومراته بتقول له اوعى تنسى يا دشاش ان البيت ده مكتوب باسمي، وادام البيت ده بتاعي يبقى برضه بتاع فهد حبيب قلبي. وفهد بيقول له يلا بقى يا حبيبي ورينا عرض كتافك وامشي من هنا. وفعلا يا صديقي الدشاش بياخد بعضه وبيمشي، وبياخد بعضه وبيروح لاخته على الشركه. ولكن معتز بيقول له انت جاي تعمل ايه هنا يا دشاش؟ هو انت ما تعرفش ان انا ومنى اتجوزنا ولا ايه؟ لا وكمان منى كتبت لي الشركه باسمي كمان، اعتقد انك دلوقتي مالكش مكان هنا. ولكن منى بتقول له تستاهل يا دشاش، تستاهل اللي يحصل لك اكتر من كده، انت اللي عملت فيا كده، من كتر قساوتك عليا زرعت فيا كره ليك. ولكن معتز بيقوم وبيقول لهم حلوا مشاكلكم العائليه مع بعض، وبعدين شوف الدشاش لو عايز يشتغل معانا طلعي له كده اي مرتب على مزاجك كده واديهوله، وتوصي بيه برضه يا ستي مهما كان برضه يبقى خال عيالنا. وبياخد بعضه وبيطلع بره المكتب، ومنى بتطلع رزمه الفلوس دي وبتديها للدشاش. ولكن الدشاش بيطلع لها المحفظه اللي عليها صورتها وصورته، وبيقول لها فاكره يا منى المحفظه دي كنت عايزاني املاها لك فلوس، وبيمسك الفلوس اللي هي ادتها له وبيحطها في المحفظه وبيديها لها، وبياخد بعضه وبيمشي. وبعد كده بياخد بعضه وبيروح على الكباريه بتاع ولعه اللي هو اصلا كان الكباريه بتاعه. ولكن رجال الامن بيمنعوه من الدخول، وبيعرفهم ان الدشاش عايز يقابل ولعه. ولكن فرد الامن بيتصل عليها وبيعرفها ان الدشاش عايز يقابلها. ولكن ولعه بتقول له انا معرفش حد بالاسم ده، واياكم انتوا الاتنين تدخلوهولي. والرجاله بتروح تمسكه وبتوقعه على الارض، وبيكونوا خلاص هيكهربوه بالصاعق الكهربائي. ولكن ولعه بتحضر في المكان وبتقول له امشي يا دشاش، احسن لك تمشي يا دشاش. فعلا يا صديقي الدشاش بياخد بعضه وبيمشي بعد ما كل حبايبه خانوه وباعوه بسبب الفلوس. وصدق اللي قال يا صديقي الفلوس بتغير النفوس. وساعتها بيقرر الدشاش انه هيعلمهم الادب واحد ورا التاني، وبيبدا يا صديقي في تنفيذ عمليه الانتقام. وفي يوم بيكون ماشي في الطريق وبيلاحظ ان في عربيه ماشيه وراه بتراقبه، فبيدخل الزقه دي وبيركن العربيه وبينزل علشان يستنى العربيه اللي ماشيه وراه بتراقبه. وبينزل من العربيه المساعدين بتوع الدشاش، مره واحده ابن الهرمه ده بيرفع عليه السلاح، لكن الرجاله بتاعت الدشاش بتحضر في المكان وبيضربوا عليهم نار. الدشاش بيربطهم بالكفن وبيكون خلاص هيدفنهم بالحياه. لكن واحد من الرجاله بيعترف بالحقيقه، عرفوا ان هم كانوا بيحطوا له ماده في العصير، الماده دي بتخليه يحس بدوخان علشان يغمى عليه ويقع من طوله. كمان بيعرفوه ان الدكتور عون ضحك عليه وقال له ان عنده ورم في المخ عشان يخليه يتنازل عن كل الفلوس بتاعته ويسيبها لكل حبايبه. فعلى طول بياخد الدشاش الرجاله وبيطلع على الكباريه، بيدخل على الامن سخنان، بيستلم العجل الكبير وبيكسر في عظمه. الدشاش بيكون شغال الله الله هو الرجاله جوه يكملوا على باقي الرجاله وبيضربوا بلا رحمه، هم خبطتين ثلاثه من الدشاش بيخلوك تنسى الحياه. بعد كده بيطلع فوق لولعه بيمضيها على ورق تنازل عن كل املاكها، بتمضي على الورقه الاولى بعد كده بتمضي على الورقه الثانيه. الدشاش بيقول لها انا عايز الماده اللي انت كنت بتحطها لي في العصير، تديله الماده. الدشاش بيقول لها يا اولاد الهرمه دي كلها كنت بتحطها لي في العصير. وبيجبر ولعه على انها تحكي له الحقيقه، تبدا تحكي له على كل اللي حصل، وبتعرفه ان اخت منى هي السبب، كانت متفقه مع فهد ومراته على انهم يسرقوه وياخدوا منه كل الفلوس ويعملوا كل اللي هم كانوا عايزينه ويعملوا عليه التمثيليه دي كلها. وفعلا يا صديقي عملوا عليه التمثيليه والتمثيليه نجحت. بعد كده بنشوف معتز وهو بيسلم على الودكه دي واللي بتكون الدشاش باعتها عشان ينفذوا مهمه انتقام من معتز. الفورتيكا بتقول له انت جميل قوي يا بخت مراتك بيك. لكن رومي بيقول لها مرات مين حضرتك؟ انا حرفيا متجوز بومه، البنت اللي انا متجوزها دي مخليها عيشتي جحيم. وطبعا يا صديقي الدشاش قاعد سامع وشايف كل حاجه، وده بسبب
بسبب النضاره اللي لابساها جولييت، فبيبدا معتز انه يمضي على الورق على اساس انه ورق صفقات وكده بين الشركه. ولكن اللي معتز ما يعرفوش ان الدشاش مضاه على ورق تنازل عن الشركه اللي هو قاعد فيها. والدشاش بيدخل عليه ومعاه الرجاله وبيقول للرجاله بتاعته طلعوا ابن الهرمه ده بره الشركه بتاعتي. وفعلا صديقي الرجاله بياخدوه بيخرجوه بره الشركه. كده يا صديقي يكون الدشاش رجع شركته من تاني. يلا بينا نروح للالماني التاني. وبعد كده بنشوف منى قاعده على المكتب عماله تعيط، ولكن الدشاش بيحضر في المكان ومنى بتاخد بعضها وبتاخده بالحضن. والدشاش بيرجع لها العقد بتاع الشركه. منى بتفضل تقول له ما تزعلش مني يا اخويا، ولكن الدشاش بيقول لها انا مش زعلان منك، هو في برضه اخي بيزعل من اخته. وبعد كده بنشوف فهد ممسوك في البيت بتاعه ومراته بتحضر في المكان وبتفضل تقول في ايه يا دشاش، ولكن الدشاش بيقول لها في محشي اغرف لك ولا احشي. وبعدين انتوا الاتنين بتعملوا ايه هنا في البيت بتاعي؟ صحيح هو انا ما قلتلكمش؟ مش انا مضيتكم على عقد تنازل بكل الممتلكات بتاعتكم انتوا الاتنين، وانتوا الاتنين وقعتوا على الورق ده لما كنتوا بتوقعوا على الورق اللي هو المفروض بتاع الصفقه الاخيره، وانتوا زي الهبل وقعتوا عليه. ودي يا معلم فهد الهديه الاولى مني. اما بقى الهديه التانيه، انا سرقت المستندات بتاعتك اللي كلها بتدل على الجرائم اللي انت بتعملها، ورحت الاسم الشرطه وقدمتها للحكومه. وزي ما انت سامع كده السرينه بتاعت الحكومه بره، فاستعد بقى يا حبيبي علشان تسجن وتروح ورا الشمس وتغني اغنيه الشمس الشموسه. وبعد كده بيقول للفهد سلم لي عليها، والشرطه بتاخد فهد وبيمشوا من المكان. كده يا صديقي يكون الدشاش انتقم من كل الناس اللي غدرت بيه ورجع حقه تالت ومتلت وزياده كمان. وهنا يا صديقي نكون وصلنا لنهايه الفيلم. اتمنى يكون الفيلم عجبك. ما تنساناش بقى باللايك والاشتراك في القناه وتشارك الفيديو مع اصدقائك واحبائك. اشوفك الفيديو الجاي، مع السلامه.